بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. معكم الأستاذة أم عمار الخياطة المحترفة. مساء الخير، مساء النور، مرحبا بكم جميعا. اليوم اخواتي والشيء اللي طلبتوه مني، طلبتوا هادو زوز قنادر، درنا البارح واحدة، اليوم راح نديروا le deuxième modèle بطريقة احترافية وبسيطة وسهلة. ما ننساش البنات، ما تنساوش تزوروا القناة تاعي اللي هي couture professionnelle، عملكم فيها ديما كل شيء في القناة تاعي، زوروها البنات. هذا le modèle شوفوا راح نقول لكم عليه بال détail. عندنا فيه des coupes princesse توصل وين الخصر شوية، تهبط على الخصر، الرقبة هاكم شفتوا la forme تاعها، la manche نديروا une manche cloche، دوك نعطيكم كيفاش تركبوها في الكتف، حاجة professionnelle. بارطاجيو le live البنات le maximum، ما تنساوش les j'aime les commentaires. باش نذكركم عندي دوره بالمراسله ان شاء الله يا ربي. يشوفوا واحدة قالت السادة بالمراسله، هي اونلاين، هي اونلاين، هي بالمراسله. عندنا دوره في العاصمة البنات باذن الله، كذلك عندنا دوره في ولاية عنابه، ما تنساوش يا تاع عنابه، عندنا دوره في ولاية عنابه le 16 سبتمبر ان شاء الله اذا كان قعدنا من اهل الدنيا. اللي تحب تستفسر على دوراتي تتصل بي على رقم الهاتف 06 63 94 81 08. نعاود 06 63 94 81 08، ودوك نحطوه لكم épinglé. كثروا les j'aime، كثروا les partages، بارطاجيو le live البنات، كل وحده تبارطاجي في les groupes تاع الخياطة اللي داخله فيهم، باه هكا يجيو الاخوات المهتمات كامل بال modèle، parce que بزاف بعثوا لنا عليه. بارطاجيو le maximum. عن بالكم c'est très simple le modèle، ما فيهم هذا ولا اللي فات، حاجة بسيطة وسهلة و اي وحده تقدر تخدم. ربي يعطيك الصحة والستر وفرحك إن شاء الله. On apprend beaucoup. إن شاء الله يا ربي، إن شاء الله. جزاك الله كل خير. السلام عليكم. بارطاجيو البنات le live، بارطاجيو كثروا les j'aime باه يطلع ال live. ما تنساوش تصليو على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. شكرا جزيلا. بارطاجيو وتبعوا ال modèle bien sûr. نتوما بارطاجيو en attendant نبدا. شوفوا البنات، كي تحب وحده دير une robe كي par exemple هذه، تقدر يكون القيمة تاعنا تاع القماش مثلا 80 سنتيم للامام و80 سنتيم للخلف، تقدري تحبيها شوي évasée 90 سنتيم امام 90 سنتيم للخلف، حاجة سهلة خلاص. طبقي القماش تاعك en deux، هاي هنا. هذا ça nécessite pas كي تفصلي الامام والخلف، ماشي لازم ديري un patron، لا ديرو directement على القماش. دوك juste نجيب les épingles ونبدا. وهذا كامل البنات، انا surtout راني نخدم خاصة للمبتدئات اللي ما يعرفوش باه يتعلموا. نجيب القلم تاعي. بارطاجيو le live البنات، وهاو le modèle اللي جاو دركا وما شافوش الموديل، ها هو. قالت لك تقوى من الله كي نهز عرض الكتفين ونزيد 2 سنتيمتر يهبطوا الكتاف. لا ما تزيدوش، حنايا شوفوا عندنا العرض الكتفين، عندنا وين نزيدوا 1.5، عندنا وين ما نزيدوش، عندنا وين نزيدوا في 2 في la veste tailleur. ماشي قاعدة انك تزيدي طول، كيما في القندوره البنات والجبه كل واحد واش يقول لها، عم بالك ماشي تزيدي المسافة بين عظمتي الكتف تقسيم 2، ومن بعد كي تركبوا la manche راح تدخلي شوية لداخل، ça veut dire تزيدي تنقصي منها. دركا البنات عندنا عرض الرقبة، نفرض الموديل هذا اللي عندي تعود رقبة شوية كبيرة، مثلا انا راح نديرو 8.5 عرض الرقبة. الطول البنات، انا الطول تاعي مثلا راح نديرو حتى ل 21 22 سنتيم، كل واحد كيفاش يلبس البنات la robe تاعو عريانه ولا لا. الطول تاع الرقبة يترفد بين الميلان، انا حنرفد طولين، مثلا حندير الطول الاول 17 سنتيمتر ومن بعد نهبط عليه ب 5 سنتيمتر. درت 17 وهبطت ب5، هذه الخمسة البنات ندخل هنا ب 2.5. وفاء بالك عندك بركة وفاء. وقالت لك جوهره انا évasée ندير 110 امام و110 خلف. évasée les manches cloche، oui cloche، la manche cloche. Est-ce que عندكم l'image والصوت واضحين ولا لا؟ قالت ما كانش. ام رحمه قالت لك راني قاعدة نخيط ونسمع فيك وراني نستنى في الدورة نتاع العاصمة بالدقيقه، يا ربي سهل. ان شاء الله يا ربي. عندنا عرض الرقبه، عندنا طول الرقبه، درنا 17 سنتيم، درنا 5، هنا دخلنا مثلا 2.5 سنتيمتر. شوفوا la forme كيفاش جبناها البنات، خط كانه مستقيم يبدا يميل بشوي. هنا نديرو arrondi، وهذا المكان تقدروا ديروه un V كانه ماضي، تقدروا ديروه un peu arrondi، على خاطر في le modèle جاني هنا un peu arrondi. عندنا المسافة بين عظمتي الكتف وفقط في الجبة البنات، في القندوره مسافة بين عظمتي الكتف فقط. هنا ميلان تاعنا في الكتف، في الجبة قادرة تهبطي الكتف تاعك 1.5 ولا 2 maximum. خط التركيز هو المسافة بين عظمتي الكتف تقسيم 2، هنا تزيدي 1.5 كما هذا المكان البنات. خط التركيز نقولوا المسافة بين عظمتي الكتف تقسيم 2، des fois زايد 1.5، des fois ساعات نقص حتى 2 ولا اكثر، surtout في الحاجة اللي تكسل الاستيك. وهضرتي كاملة هذه اللي قاعدة نهضر لكم هي عندها مغزى كبير. المهم هذا خط التركيز تقسموه على 2 وتخرجوا ب 1.5 سنتيمتر. الزاوية القائمة تطلعوا هنا تقسموها على 2 وتطلعوا ب3. هذا خط اعلى الصدر ديروا فيه دوران الصدر تقسموها على 4، تزيدوا قيمة الخياطة، وعندك l'emmanchure تاعك هاي هنا. الان عندنا الطول الكلي، الطول الكلي يا البنات نحط المتر تاعي في نصف الكتف ونسيب هذه القدمين، bien sûr نزيد القيمة تاعي اللي الكفة. هنا نحوس ارتفاع الصدر باش نلقى خط الصدر. عندنا ارتفاع الخصر، عندنا الطول الكلي. كي تحبوا la robe تاعكم قندورتكم ما تجيكش مزيره وين كرشك، شوفوا ما تروحوليش هنا ل la taille وتهبطوا directement هيك، non، روحي هاك قبل ما توصلي ل la taille حتى ب6 ولا 8 سنتيمتر ودوري هكذا باش comme ça تبعدي على هذا الخصر. الموديل تاعي فيه des coupes princesse، نروح هنا للوسط وهذه عندي فوق خط الصدر، عندنا المسافة بين الحلمتين تقسيم 2 فوق خط الصدر وفوق خط الخصر، ونهبط هنا حتى 3 سنتيمتر من خط الخصر. نعاود مسافة بين الحلمتين تقسيم 2، المسافة بين الحلمتين تقسيم 2، هنا هبط تقريبا ب3 سنتيمتر من المكان هذا. la découpe princesse واش ندير؟ رحت pistolet الاخرى le perroquet لينا. شوفوا هنا الوسط تاعي، انا juste مانيش راح ندير une pince ونفرخها du tout، نوصل برك هكذا من الوسط ولا نهبط على الوسط قليلا. نقدر هذه هنا la découpe تاعي وهذه la pince princesse الضلع تاعها الاول، نقدر نديرو من الوسط ولا نهبط قليلا. انا درتو presque تقريبا من الوسط، وصلت لهنا نكمل ندير خط لهذيك النقطة ها هي اللي هبط بها على الخصر. هنا كي نوصل في هذا المكان نديرو كانه arrondi ونفصل. بسم الله. ما ننساش بلي المكان تاعي في الاسفل ديما وين عندي قصة وين ندير، نطلع شوية في le côté. شوفوا هنا كي نعود رايحة نقص ça veut dire l'emmanchure تاعي تصغر، تسمى ناخذ حسابي انا، نهبط هنا شوي حتى 2 سنتيم وهنا نهبط شوي حتى 2 سنتيم وندير emmanchure جديدة. ها هنا l'emmanchure تاعي هكذا، نحكم هكا ونفصل الرقبة تاعي. جزاك الله كل خير. والله صباح برك فصلت عليك القندوره الاولى، ربي يعطيك صحتك ومرحبا بك في عين البيضاء ان شاء الله، يا ربي يجعلها في ميزان حسناتك. امين امين حبيبتي، ربي يحفظك ويسعدك ويوفقك ام عمار الغالية. يعيشكم. بارطاجيو البنات le live. في قداه هادو يتفرجوا؟ 289. شوفوا البنات ها هي la forme تاعي تاع الرقبة. ها دوك انا راح ندير الخلف باش نعطيكم كيفاش تركبوا فيه la manche تاعنا كلوش. هادي كيما قلت لكم هنا حابة ديروها ماضي كيما نقولوا un V ماضي، ديروها عادية خاطر انا ظهرت لي لا ظهرت لي ماهيش V تاعها ماضي بزاف. هنا واش نديروا البنات؟ ما تنساوش باللي السجاف تاعنا نجيبو غادي مزيان. يعني ما نحطوش فوق الرقبة directement، en principe نديروه في السجافه. حذاري ديروا كيما راح ندير هكا انا juste باش تجينا واقفة الرقبة برك. نعاود، هذا ما يركبش directement هنا، يركب في السجاف في القماش. انا راح نديرو directement juste باش تبان لي الرقبة برك bien. ودرك نديرو la manche تاعنا كلوش، ونفصل هذا عليه كذلك الخلف. سنقرا en attendant. ربي يسلمك ويحفظك، يعيشك يا الهادي، املي في الله. السلام عليكم أستاذتي الفاضلة، هذا وين لحقت. السلام عليكم، بارك الله فيك ويعطيك ألف صحة وعافية. شوفوا ولو أنه ما لصقش البنات، أنا راح نحيه هنا directement، نروح نفصلوا عليه الخلف. خاطر الحديد تاعي ماهوش à vapeur البنات، ما لصقليش bien، راني نحيته. ندير الخلف تاعي انا juste نفصل عليه باه يجيوني قد قد برك. voilà هذا الخلف. لكان حديري خياطة وسط الخلف يسمى هذاك تبعديه شوي باش ديري خياطة. ها خلينا 1 سنتيمتر هنا الخلف تاعنا، خلينا 1 سنتيمتر. درنا في الامام مثلا 8، في الخلف ندير 9 عجل هذيك الخياطة. نحب انا الخلف ما نديروش عريان بزاف، مثلا نهبط هنا 14 سنتيمتر. عندنا هذا الكتف تاعنا، عندنا l'emmanchure حرده الابط تاع الخلف تختلف. هنا الخلف تاعنا l'emmanchure تاعنا نديروها directement هكذا. نتوما البنات فصلوها بالتدقيق، انا juste باش ما نطولش برك ونحي عليا هذا ونفصل. نحكم ب les épingles باه ما يزلقليش. ندير la couture من ورا، نعطي لكم les pinces اللي تقدروا ديروهم في الخلف. voilà ندير الرقبة تاع الخلف. انا نقدر ندير découpe في الامام، اللورا ما نديرش découpe. اتحداكم لكان اي وحده ما تقدرش تفصل هكذا. هذا وسط الخلف. دوكا البنات دوكا نديروا الخياطة وسط الخلف. عندنا خط اعلى الصدر، ها شوفوا la pince كيفاش ديروها في الخلفة. هذه هي la ligne de sous-bras، خط اعلى الصدر. المسافة بين الحلمتين تقسيم 2 après la couture زايد 1.5. ها نخلي هذا راح نخيطو باه نحسب المسافة بين الحلمتين تقسيم 2 زايد 1.5. لازم في الخلف زايد 1.5. هنا مثلا حابة ندير انايا une pince، نقدر نبداها من هنا ونقدر نهبط شوية حتى واحد 2 سنتيمتر، هبط شوية. la pince تاعي تجي entre 18 و 26 حسب الطول تاع القامة. انا راح نديرها مثلا 24، ها هي 24 سنتيمتر. هنا la moitié تاعها نص تاع 24 عندي 12، نخرج 0.5 0.5. نقدر البنات نخرج قيمة قليله، مش شرط عليا نخرج 1 سنتيمتر. وعندي هنا ها la pince تاعي نخيطها. دوكا نخيط الوسط ونخيط la pince ونخيط الكتفين. هنا هذه الخلف تاعنا. هنا ما ننساش بلي عندي la découpe تاعي princesse، لازمني نديرها، نحطها هكذا ونقص la découpe ونعاود نخيطها هكذا. بسم الله. ما تكملوهاش لتحت. هاي la découpe تاعي. دركا نخيط من الاسفل ونخرج هنا، ويجيك واحد ال décalage هنا في l'emmanchure عادي. انا نخيط وانت قراي لي. شرح وافي بارك الله فيك، ما شاء الله عليك. مرحبا بك فاطمة الزهراء، ربي يحفظك، الله يبارك، يعطيك الصحة. مدة الدورة وثمنها. أخواتي للاستفسار على الدورات en ligne ولا الدورة تاع عنابة ولا الدورة تاع Alger، هاو numéro التليفون تاعنا épinglé. سلام أستاذة، موفقة إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي. بسم الله. شوفوا البنات كي نروح نخيط l'arrondi نخيط غير بالعقل هكذا هكذا ونمشي ونمشي. أروى يعيشك حبيبتي، يعطيك الصحة، أحلى شرح. هنا نمشي بالعقل بالعقل. هذا الجهة اليمنى ولا اليسرى، نزيد ندير الجهة الأخرى. أستاذة وقتها ديري دورة في تبسة إن شاء الله. وعلاه لا، والله أمنيتي أني نزور، خاصة نزور الجزائر كاملة، يعني من الصحراء للشمال للجنوب. الله يعينك إن شاء الله. نحب نتعلم، ما عادش فيا صبر، نصبر على الفيديو. ما فهمتش. ما شاء الله ربي يبارك، أول مرة نشوف ال live تاعك، روعة، يعطيك الصحة في ميزان حسناتك إن شاء الله. أريماس قالت لك الزول، الزولة أريماس، الزولة. أنت منين حبيبتي؟ من قالمة. أنا من قالمة أختي. سلام، توحشتكم وش راك بطا زهراء؟ حتى حنا توحشناك. روحي نتلاقاو زهرة في الجزائر، لكان كتبت ورحت البنات، حتى ان شاء الله يا ربي لكان كتبت عنا دورة في الصيف بربي ان شاء الله. زدنا يعني واحد اجراءات برك على l'école البنات، وان شاء الله نحطوا الاعلان. نوع القماش اللي عملتي به القندوره من فضلك؟ هذا الغاز؟ والله ام سليم برك. اما كل واحد واش يسميه، مش كل يقولوا له مسلم، كل واحد كيفاش يسميه. يعطيك الصحة أختي، فوق شرح هذا ما كانش، يعطيك الصحة في ميزان حسناتك. وحدة ما تتسبب تقول يا ما نعرفش نخيط وما نقدرش نخيط. أنا عندي مشكل في la découpe، ما نعرفش نخيطها. بحال شي بشوية بشوية البنات، الممارسة. بعد ال décalage هذاك. شوفوا هاو ال décalage هذا هاني قاعدة نحي فيه ونحدوها برك خلاص. ونديرو دوك نعطيك الموديل فاطمة الزهراء، اصلينا la manche، هي جاية la manche صافية. اعطيني يا لينا حاجة نحطها على باش نحدد، لخاطر قبل كي حددت فوق هذا ما حبش تحكمني la vaseline، اعطيني torchon ولا حاجة. ام رؤيا حبيبتي numéro التليفون ها هو، كي نكملوا le live وعيطوا فيه، parce que دركا كاين اللي عيطوا ما هزيناش. كي نكملوا ال live شوفوا، كي نكملوا ال live وعيطوا. علاه بنسة الاميرة ما درتيلهاش تفريغ؟ لا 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 لا، في قندوره ديروا برك البنات، قصيتيها برك. ما ديروا برك. وقتها ديري لنا دوره في قالمه، كاين بزاف اللي حابين يدخلوا. والله شوفوا قالمه عليها البنات، انا عندي école في عنابه، لازم قادرين نجيو لعنابه خاطر بزاف تاع قالمه. ماما دينا كي retard اليوم، خياطات بزاف تاع قالمه جاوني لعنابه. les manches اختي هم جايين les manches. ها احنا جايين لكم اختي. ما نعرفوهاش فيزال فيو فيكتوريا، والله ما نعرفوها، اول مرة ماشينا، اول مرة نشوف ال live تاعك، خمست عليك الله يبارك. شوفوا كي نخيطوها ما تجينا فيها كاين حتى تكميش. ها شوف والله يبارك في ما تجي. شوفوا الدوايره هادي la découpe princesse، ما تكسلوش وتخيطوا، خيطوا عادي. bien sûr من الدورة للمبتدئات. شوفوا حتى والله يدخلوا معايا يعني ما نسميهمش، معروفين عندهم des ateliers ويجيو يقراو عندي. الانسان حاب يطور روحو تما normal. درك انا نروح للخلف قبل ما نديرو la manche تاعنا. ها هو الخلف فيه خياطة وسط الخلف هكذا. درك انا juste نحكم. والله معنا يعني الله يبارك عندهم des ateliers وخياطات معروفات وكل شيء، حبوا يطوروا روحهم. مساء النور حبيبتي، الموديل يهبل يعطيك الصحة. والله الموديل الخاطئ يا البنات بعثوه لي نتوما، مش وحده ما ت commenter لي حتى هضره. السلام عليكم استاذه. سلام ورحمة الله. دلال قالت لك استاذه دلال couture غادي، شكون دلال couture؟ لا قرات عندك non؟ استاذه راني كرهت الخياطة وحبست ومانيش نخيط. والله يا اختي، والله واش راح نقول لك يا اختي، نتمنى لك الرجوع على خير ان شاء الله. استاذه اين المكان تاع المدرسة تاعنا؟ في حي البرتقاله اختي. نقدر نبعث موديل تفهميني فيه من فضلك؟ impossible اختي، بزاف اختي اللي يبعثوا لنا les modèles. شفتي كي يعود كي تبعتي لنا الموديل نقدروا نديروه هكا في ال live ان شاء الله. وعلاه لا قالت لك واتسوف حبينا دوره ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله تكتب لي في واتسوف. مساء الخير يا اروع استاذه، ان شاء الله تكوني بخير. عبالك ندير هكا فيها بزاف يطير الخيط l'essentiel. دوكا نروحو نديرو la pince، نديرو une couture وسط الخلف. هاني درت الخياطة وسط الخلف باش ما نتعطلش برك البنات. دوكا نزيد نخيط la pince الاخرى. شفتو من عند ربي واحد كيعود قاعد يزرب كلشي يولي ضدو. ربي يحفظك ويسعدك ويوفقك ويجعلها صدقه جارية عليك وعلى والديك. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. وقتها ديري دوره في قسنطينه. والله ان شاء الله يا اختي، والله لا ادري يعني تاع هكا وقتها، بصح ان شاء الله هو كل حاجة مكتوبة. ربي يوفقك تلبي طلباتنا حتى قبل ما نطلبوها. انت تتكمش لك اختي la découpe، بالك تجبديها تكسلي، ما تكسليش وخلي يخرج لك هذاك الزيادة تخرج لك. هم كاين اللي كمشوها باه تجي قد قد زعما ومن بعد تجيهم فيها. هي لو كان تجي قد قد هي مش normale، هي la découpe princesse. لو كان تجيك انت قد قد هي مش normale، هي فيها décalage ديما، ماشي un défaut هذاك، لا كي يجيك décalage تسمى خدمتيها مليح. انا نحبك بزاف بزاف ام عمر، الله يخليكم. فكروا في الصحراء، انا من بشار نموت على طريقه فرفر، ديروا لنا دوره في الصحراء. والله ان شاء الله يا اختي، اقسم بالله حتى انا ماذا بيا نشوف الصحراء لاني ما نعرفهاش. قالت لك ان شاء الله جينا الواد سوف ونتمتعوا بالتعلم معاه. عن بالك حطيت عام الاول دوره في واد سوف وبعديك ما كتبش ربي. شوفوا من الخلف البنات ديما ديروا القصة، ماشي القصة، الخياطة اللي في الوسط، واني j'ai pas coupé يعني ما قصيتش في الوسط. و la pince هذه ما تنساوش بلي عندنا une pince هنا و une pince. اروى قالت لك واش الهدف من الخياطة وسط الظهر؟ والله احنا جينا باهيه من احنا في يعني، وخاصة في قالمه، احنا ما كانش هذه تاع وحده ما دير لهاش خياطة وسط الخلف، ترجع حالك. مستحيل تاع نخيطوا قندوره وما نديروش خياطة وسط الخلف. تعيشي دوره عنابه وقتها تبدا le 16 سبتمبر بربي ان شاء الله. هيا دركا نحكم الكتفين تاعي برك. عم بالكم بلي والله المكتوب تاع ربي ما كنت راح اسمع، قررت اني ما بقيتش ندير في عنابه قسما بالله. وعم بالكم تشوفوا واش جاو عندي l'école، استاذه دبري راسك دبري راسك، ما عندناش وين رايحين نروحوا. اللي تجي تعرفوا هذه هي الهضرة في الادارة، لا قولي للاستاذه دبر راسها، احنا ما عندنا وين نروحوا في عنابه، نديروا عندها هي. والله المكتوب يعني تاع ربي برك باش هكا بدلت رايي، sinon قررت قرار نهائي اني c'est bon ما نزيدش نخدم خلاص. سماح نخدم en ligne وفرات، نخدم من داري وخلاص. بسم الله. عندنا دوره في العاصمة اختي، هاو numéro التليفون، تبدا le 28 اوت بربي ان شاء الله. يا ام عمر تعيشي جاوبيني، كيما آلة الخياطة دي شحال ولا انصحيني بوحده مساعدة ومليحه. املي في لها هديه بقداه هذه 3.5 ملايين بالك، ودركا مزادوا وما كانش هادو مالفه ومليحه اختي، كنت تلقايها من عند واحد ثقة اشريها. الكتف ما نفصلوهش مائل، bien sûr تفصليه مائل. شنو درنا المرة الاولى اختي؟ تسمى جيتي retard. ربي يعطيك ما تتمناي ويجعلها في ميزان حسناتك ان شاء الله. مساء النور مريوم. شوفوا البنات، هاي هنا comme par hasard هاو جاني كتف زايد على كتف، est-ce que هكا نهاية العالم؟ لا مش نهاية العالم. ها انا كيعود قياسي مضبوط وانا خدمتي صحيحه ورفدت القياسات صحاح، c'est bon. هاي تخدميها وعينك مغمضين. ها دوكا نروحو نديرو la manche. احسن ماكينات. محمد عبد المنعم قولي لي est-ce que industrielle ولا صغار برك تاع الدار هكا؟ اسمها الفا زهره الاقحوان. استاذه تسجفي بال biais او بنفس القماش؟ وين في الخلف ديروا le biais، بصح في الامام دوك انا كنت سجفتها في الامام non نديرها بالقماش ولا لصقتي la vaseline. تسمى قبيل حددتها فوق دار البنات ما حبتش تلصق ليا، لازم هكا حاجة épaisse. Top bravo merci reine du monde. بارك الله فيك، ربي يعطيك صحتك. راح نشري جاكا في 5 عادي ولا لازم نتعلم؟ مش لازم تتعلمي بوحده صغيرة شيماء، بالعكس l'industrielle هي اللي تساعدك وتسهل لك الخياطة بزاف. مليحة روعه. جاك مليحة، هما يقولوا F4 بس جاك كل مليحة. جاكي انا مليحة. سلام استاذه، بغيت نسقسيك، راني خايفة غلطه ما لقيتش ال biais باش نخيط في الرقبة واش ندير؟ ما لقيتش ال biais باش نخيط في الرقبة واش ندير؟ وال السفاج نسفجها normal استاذه؟ تسفجيها normal من الامام، تتسجف هذه normal. لا ماشي normal، لازم تسجفيها من قدام مش بال biais، مش بال biais، تتسجف بالقماش مش بال biais. اني غلقت جهة juste باش نعتلكم كيفاش ديروا هذيك la manche. كبرت شوي في l'emmanchure. ها دوك نقصها شوي باش نكبرها l'emmanchure باش تبان لكم. راني حنقص فيها شوي. مانيش حابة نقص في الكلام. قراي لي الاسئلة هذه. دركا نجيب هذيك اللي قلت لكم عليها. ام طارق كيفاه نفسها دروس؟ اي نفسها في الدورة الحضوريه، نفسها اونلاين. والدوره اونلاين انا قاعدين نسجلوا، عندنا دوره déjà بدات وعندنا دوره جديدة. حابة تسجل en ligne يا البنات، انا بديت نسجل لخاطر اللي دخلتهم déjà وقفلتوا le groupe لقاو les leçons enregistrées. Non، انا حليت groupe جديد comme ça ما تلقاوش الدروس مسجلين. ايه هسوما bien le biais يساعد بزاف كي تسفجي بيه وتجي خدمته bien finie. ربي يعينك. Vous êtes la reine des couturières زازا. ان شاء الله يا زازا، ان شاء الله. ميرسي. شوفوا مثلا جيبي قطعه قماش 40 على 40 مثلا. دوك انا قلت لك 40 على 40، انت قادرة ديري 45 على 45 هكا. بدلوا البنات باش تتعلموا. انا قلت لك 40 على 40، نحكم القيمة هذه مثلا من هنا لهنا 20 سنتيم هكذا، ومن هنا لهنا 20 سنتيم، ونوصل. دركا الميطره تاعي هذه القيمة تاعي ماشية بها انا هكذا هنا، ونقص، نحكم بال l'épingle ونقص. هذه قادرة ديريها في نص ساعة تفصلوها هذه القندوره. هذا المركز، انا المركز هذا ندخل مثلا هنا، ديروها نتوما مثلا 4 سنتيمتر على حسب الفتحة. حبتها شوي كبيرة ماشي 4 البنات، كثر ديروا 4.5 حتى ل5. هنا انا ندير قيمة صغيرة لانه la robe تاعي à l'échelle. قلنا 4.5 حتى ل5 حتى الاكثر، قد ما حابة انت الفتحة تكون كبيرة. وين هنا وين راس الكتف تاعك. وراي عندي l'arrondi ونقصها. نجيبو هذا، شوفوا في الكلاش هذا، حاولوا الضلع هذا يكون قد الضلع هذا، ونقص. ها هنا نفتح، عدوني لا جاتنا كبيرة عادي. هنا ها هي هنا الكلاش تاعي. اول حاجة راح ندير لها le biais. راح le biais ها هو. دوروا بها البنات كما يقولوا داير ساير le biais. حنزيد نقص شوية لانها كبيرة البنات. C'est bon لقيتها. نروح المقص. بسم الله بسم الله. نحكمها directement البنات. ماهوش ساتان حبيبتي مامي، قالت لك وعلاه ما تجربيش في الكتان ضلمة خدمتك على الساتان. واش ضلمة؟ ايه واش ضلمة؟ زعما خدمتك مش باينة في الساتان. لا لبس عليها. هو ماشي ساتان داو. شوفي السلام استاذ، ربي يحفظك ويحفظ البلاد ان شاء الله يا رب. انا نخيط وانتم صليوا على الرسول. احنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فتحي قالت لك الله يبارك، تعالي تفهمي على الكيف نحب نتبعك. معليش يا ام فتحي. نكملها هنا. ربي. يحفظك سقسيها شحال المقاس تاع بين الحلمتين تاع ال pincettes. كل واحد والحلمه تاعو اختي. تقيسي يا اختي عليه. تسمى كي كاين سؤال تعرفي بلي الانسان مبتدئ، المسافة بين الحلمتين تقيسي. ما نقدروش نقولوا هذا هو ماشي ثابت القياس هذا، كيف ماشي ثابت؟ تسمى كل واحد والحلمتين تاعو البعد تاعهم. بصح هو ثابت انه المسافة بين الحلمتين تقصير اثنين، هذايا قياس ثابت. درك هنا ها هي la manche تاعي، نجيب انا هذا ها هو الكتف. شوفوا البنات، ايه نور اليقين 3 شهور. من الافضل la manche غادي دوك نركبها la manche هنا. من الافضل ها هو واش ديروا لها قبل ما تركبوا، هاني راح نعطي لكم. ديروا l'emmanchure تاعكم، l'emmanchure avec le biais باه تركبوا فيها. ها ما تنساوش، ها هي l'emmanchure تاعكم ديروها avec le biais. نقدر نفتحو نقدر ما نفتحوش. ها راح نفتحو اسيدي. هاي هذا الشيء اللي نقول لكم فيه انا، جربوا نتوما، جربوا افتحوا، جربوا ما تفتحوش. قالت لك عطيتي فرصة لكل امراة باش تولي ناجحة. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. ام اسحاق، الفا ولا كوبرا؟ الله يسهلها علينا ان شاء الله كامل يا رب. بس قسم الدورة معظمها فصلوا الداخل في الخارج. تحبوا الداخل في الخارج؟ لا هديه زعما جاوبت تاع قبيلة اللي قالت لك وعليها القصة من اللورا. معليش نقول لك عجل كاين pince من 2.5 ل 3، وزيد القصة من اللورا معظمها نفصلوا داخل في الخارج. لا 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 مش قضية خلاص داخل في الخارج يا اختي، انا ما نفصلش داخل في الخارج وندير من اللورا. تسمى داخل في الخارج تقولي ديما خاطر جهة مغلقة وجهه مفتوحة، بصح انا نفصل d'une autre manière ونديروا فتحه، ما كانش نقصوها من اللورا. المهم قصدي انا يديري حنا رحاب داخل في الخارج ولا لا؟ كيسقسيو على الدورة اونلاين عيطولنا، هاو numéro téléphone كي نكملوا le live bien sûr. يعطيك الصحة والله تفهمي، روعه روعه، الله يبارك فيك عايشك. والله جزاكم الله كل خير وبارك الله فيكم على الدعاء وعلى الدعم وكلش. دركا خواتي واش ندير؟ ها هو هنا والخيط نقدر انا شوفوا كيما البارح كيما نعطي لكم. ها هادوما les astuces ما تلقاوهمش حتى في اليوتيوب، عم بالكم ها تلقاوهم غير عند ام عمار. ما شوفوا تبعوا هنا معايا، تبعوا نموت عليك والله، ربي يعطيك ما تتمناي، شرحك واضح روعه. ان شاء الله يا رب. حتى لو كان نقول لك حاجة واني بالدمه البنات عم بالكم، شتو واحد باه ديري له القلب لازم ساعة ساعة تقولي له هاك وهاك. كاين هضايا نقولها لكم بالدمه باه تتعلموا باه ديروا القلب، خاطر والله العلي العظيم انا ما نكذبش عليك ما لقيتش هذا او حظ ان الحمد لله يا ربي اكم محظوظين انه الانسان عنده شكون ينعطو. والله بكري حنا ما كناش ما عندناش شكون ينعطينا كيما هاك، ما كان فيسبوك ما كان يوتيوب والو. هاي دركا ونخيط الخياطة تاعي الاخر. واش هي الانسان يتعب يجتهد كما يقولوا، يجتهد باه يوصل. قالت لك واحدة انا le biais نركبوا للداخل باه نقلبوا لبرا. Normal الحمد لله نقدر نديروا la manière اللي قلتي انت، ونقدر نخرجوا شوية برك. شوفوا الحديدة ولازمه كيما ديما نقول لهم يا ربي تروحوا تسلفوا الجيران، المهم عندك حديده. راكي ديري في صدقه جارية ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله درت القلب منك وقداه من موديل خدمته عليك، وان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. هنا شوف ها هي même لداخل هاجيك la finition. الله الله. دركا انايا هذا اللي درتو هنا il fallait نديرو هنا. تخيلوها انتم كانك la manche تاعك وجدتيها ب le biais، تجيبي le cloche تاعك. شوفوا le cloche اول حاجة ها حكمتيه في الوسط، ها هنا je crante le milieu، هاو le milieu، ها je crante هذا، ها واش معناها je crante هكا. بعد ما نكون انايا سجفت l'emmanchure هكذا ونخيط. كي تخيطوا هك شوف عندك المكان وين راح توصلي. مثلا انت تخيطي حتى la découpe هادي مثلا. Eh ben واش ندير انا؟ عم بالكم قاعدة نعطيكم، اقسم بالله العلي العظيم هذا علم كبير. مهما تشوفوا تقولوا يا حتشيه دي قندوره، لا لا مش حتشيه دي، والله ما حتشيه. شوف انا القيمة اللي راح نحبس بيها هنا نحبس بيها في ظهري. ها نجيب هذا، ها وين j'ai cranté ونحط كيما في le modèle. البنات انا ظهر لي فيه شوية les fronces، ظهر لي في الموديل فيه شوية les fronces. كي تعود فيه شوية les fronces نحب ندير التكامش، ندير التكامش. المهم كي نخيط انا نتاكد اني راح نحبس في نفس المكان. انا هذا نديروه هنا ب l'épingle كذا، هنا كذلك ندير ب l'épingle ونخيط. Attention على les épingles برك البنات، الانسان ياخذ حذره هكذا. ونكمل. حاب ندير des petites fronces، ندير des petites fronces ونوصل ب la manche تاعي نفس المكان للامام هو نفس الخلف. لا ناخذ هذه على l'épingle برك، voilà نخليها خير. لاحظوا معايا انا هنا، هاي هنا هذه الفتحة هما في le modèle البنات واش عاملين لها؟ مدايرين لها à la main هكا وملصقين فيها واحد les strass هكذا، دايرينها à la main ومغطيينها كيما نقولوا حنا مسطوره ب les strass. وهذه هي la robe تاعنا. ونتمنى ان شاء الله نكون افدتكم. هنا ها هو راس الكتف. ايه هاني صح والله صح، قالت لك هذه شفتك دايرة واحدة تشبه لها في القناة تاعها. Bien sûr غيني عندي la manche هذه دارتها déjà قبل. يعطيك الصحة، تمدي نصائح رائعة انا نخيط عليك. Industriel جاك ولا جاك يا محمد عبد المنعم؟ تعيشي جاك ولا جاكي؟ شحال العرض وطول تاع la manche؟ C'est bon j'étais en retard اختي، من بعد تلقاي كلش. دوك تعاودي le live برك تلقايه. انتظروني في ال live القادم. ما تنساوش البنات تروحوا تزوروا القناة تاعي Couture Professionnelle، surtout اللي قاعدين تبعثوا لي في les modèles لاني presque خدمت بزاف منهم. دمتم بخير والسلام عليكم.